ايه رايك في المثل اللي بيقول من خاف سلم؟ ساعات بيكون صحيح. بخاف من ايه؟ بخاف من ايه؟ ايوه. اكتر حاجه بتخوفني الفراق. فكره ان حد بتحبه ما يبقاش موجود او انت ما تبقاش موجود معاه. صعب. ايه تاني غير كده؟ ما بتخافش من الاسانسير يا احمد؟ بخاف من الاسانسير طبعا. فوبيا، عندي فوبيا طبعا من الاسانسير، الاماكن الضيقه. ما تحبش تقعد في اوضه ضيقه ها؟ لا. فرنسا مره رحنا فالاوضه كانت ضيقه قوي، ما برضه بحس يعني مش عارف طب ليه. والسفر مسافات طويله؟ ما بحبوش برضه، بيتعبني. يعني اخرك كام ساعه في ما الطياره؟ فيش حاجه، لا في الطياره انا سافرت لحد كندا، بس دي كانت حاجات صعبه قوي. يعني انا اخري الرياض حلو قوي. دبي ببدا 4 ساعات كده. لكن ليه سؤال عندك، انت ليه مش بنشوفك منتشر على السوشيال ميديا زي فنانين كتير؟ مش بحب الزيف. السوشيال ميديا بالنسبه لي انا مش حقيقه. الحقيقه في الشارع. اولا عايز ابارك لك واهنيك على اعمالك الجديده. مسلسل حاج اكسلانس مع محمد سعد. طبعا. ده اول تجربه ليك مع محمد سعد؟ لا طبعا. عملت عملت معاه مسرح وسينما ودراما قبل كده. في بينكم تجانس قطاطا. بحس انت محمد؟ طبعا انا بحبه قوي. يعني انا يعني في بينا، يعني انا بشوف ان هو من اهم المواهب اللي انا شفتها في حياتي، او الاهم على الاطلاق. موهبه كبيره يعني جدا يعني. وعمل جميل ما شاء الله. التجربه المكسيكيه وفيلم لف خلص. وارجع تاني. ايوه خلص. وفيلم 5 موحدين ابو العز. دول خلصوا فعلا. السينما تقييمك دي ليهم شايفهم ازاي والله يا دكتور، انا دايما لما باجي اعمل حاجه دايما بحاول تبقى يعني حتى لو شبه جديده او حاجه لطيفه او كده. يعني 5 محي الدين ده موضوع لطيف خالص. كوميدي بس في حاجه تتقال او في شكل. التجربه المكسيكيه طبعا فيلم مع زمايلي بيومي وعمرو عبد الجليل وانا ومحمد ثروت ومحمود حافظ، يعني حاجه شبه كده كابتن مصر. وربنا يكرمه يطلع حلو. ولازم اهنيك على اللعبه. طبعا. ما اقدرش ما اهنيكش تبقى قاعد معايا واهنيك على اللعبه 4 وعلى النجاحات اللي عملتوها في اللعبه، وان كنتوا على مدار يعني انت وهشام وشيكو ومعتز التوني وطبعا وكل فريق العمل اللي معاكوا قدرتوا توجدوا بابتسامه جميله وخلقتوا حاله من الحب والتواصل بينكم وبين الجمهور، فانا بهنيك على اللعبه. الله يخليك يا دكتور.